بكتاب مولانا الجليل لاحت لنا قصص الزمان، عبر وآيات حوت نورا أطل على الجنان. هي سلوة للمؤمنين تلك الحكايا الطاهرات، فيها الأماني سافرات. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلا بكم أعزائي المشاهدين إلى حلقة جديدة من برنامج حكاية ومغزى. قصة حكاها لنا القرآن في الجزء الأخير من القرآن، قصة أصحاب الفيل. سنقف اليوم معكم عن هذه القصة ونعرف أكثر عن مغازيها ومقاصدها، لكن بعد الفاصل. أبرهة الحبشي رجل كان يستوطن اليمن، بنى كنيسة عظيمة أو معبد ليصرف وجوه الناس إليها ويتركوا مكة ويتركوا الكعبة المشرفة. فعلم رجل من العرب عن هذه الكنيسة، فأقسم على أن يأتيها ليلا ويدنسها ويجعل فيها من القاذورات وفيها من الأذى. فلما علم أبرهة عن فعل هذا الرجل جمع الجموع وجمع الجنود على أن يذهبوا إلى مكة ويهدم الكعبة المشرفة انتقاما من فعل هذا الرجل. فجمع الجموع وأخذ معه فيلة عظام، فكانوا في مقدمة الجيش وساروا إلى مكة. لما اقتربوا من مكة أرسل نفرا من الجيش ليدخلوا مكة فيسلبوا أموالهم ويسلبوا حلالهم ويسلبوا أغنامهم وجمالهم. فعادوا إليه، فكان من ضمن ما سلبوا إبلا لسيد مكة عبد المطلب. فلما علم بالخبر أتى إليه فسأله عن هذه الإبل، فتعجب أبرهة أن عبد المطلب لم يسأل عن البيت الحرام، ولكن سأل عن الإبل. فقال عبد المطلب: أنا رب الإبل وللبيت رب يحميه. عاد عبد المطلب، فقام أبرهة بتجهيز الجيش لهدم الكعبة المشرفة. فساروا، فلما وصلوا على مشارف مكة توقفت الفيلة، فأرادوا وحركوها على أن تمشي لتهدم بيت الله عز وجل، فأبت. فلما أناحوها يمينا وشمالا مشت، فأعادوها إلى جهة البيت الحرام فتوقفت، ولما أناحوها يمينا وشمالا مشت. فقالوا: هذه ليست من عندنا. فأرسل الله عز وجل في هذا الوقت طيرا أبابيل تحمل حجارة في رجليها وفي منقارها فترسلها عليهم. فقيل أنها لما أرسلت تلك الحجارة أصابتهم فخرقت أجسادهم، فكانت حجارة من سجيل، فأهلكهم الله تبارك وتعالى عن بكرة أبيهم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. يا حياكم الله يا شباب. بقاك الله يسلمك. معلش عاد هذه آخر حلقة بس وإنا لفراقك يا أبا حسين لمحزون. الله يطول عمرك. صلى الله أن يتقبل. موتني يعني ها. الله يهديك. لكن إن شاء الله هو على قولتهم في فرق بين إلى اللقاء
وداعا احنا نقول إلى لقاء إن شاء الله قريب إن شاء الله. اليوم نقف معاكم مع قصة فعلا كنا نعيشها منذ الصغر، وكانت يعني تعرف أيام الواحد لما يكون صغير ويحفظ هذه السور القصيرة يرتبط ويبدأ يتخيل قصة أصحاب الفيل. نريد أن نبحث في هذه المغازي وهذه المقاصد لهذه القصة. مقاصدها كثيرة والله أبو حسين، ومغازيها كثيرة، لكن احنا نشير إشارات والباقي على اللي يشاهدنا ويتابعنا. من ضمنها يا أخي تنظر هذا أبرهة الحبشي لما خرج من اليمن حتى وصل إلى مكة، إيش سوى في الطريق؟ ما في قبيلة يقابلها ولا قرية إلا ويسلب أموالها إلى أن وصل إلى مكة. وهذا يدل على مو شايف أحد شيء، وهذا يدل على أن العرب ما كان لهم تلك القيمة وذيك القيمة قبل الإسلام، وكانوا شذر مذر، وكانوا مستضعفين نوعا ما، حتى سبحان الله أتى هذا الدين وأعزهم الله عز وجل فسادوا العالم. فهذا يمكن مغزى من المغازي ناخذها، حال العرب قبل بعثة الرسول صلى الله عليه وسلم. سبحان الله سبحان الله، الإنسان بلا إسلام يعتبر بلا قيمة. الله عز وجل يقول إن الدين عند الله الإسلام، والله عز وجل يقول في آل عمران ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه. والله جل في علاه يقول أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون. من المغازي العظيمة حرمة بيت الله عز وجل. تكفل الله سبحانه وتعالى بحفظ هذا البيت. تخيل أن هذا الجيش وهذه الفيلة العظام ومسيرة من اليمن إلى مكة حتى يهدموا هذه الكعبة، لكن الله تبارك وتعالى خيب ظنونهم ولم يستطيعوا أن بل يصلوا إلى مكة. فحرمة الكعبة وحرمة هذا البيت وهذا المكان، حتى لو تلاحظ النبي صلى الله عليه وسلم يقول حتى الشجرة ما تقطعها ولا تكسر غصنها، حتى الطير ما تنفر في حتى سبحان الله القتل ما تقتل، يعني لمكانة هذا البيت عند الله عز وجل. والله من المغازي الجيش عظيم، جيش أبرهة فيلة وأسلحة وجنود، لكن ما في عظيم إلا فيه من هو أعظم منه، الله سبحانه وتعالى. بماذا أهلكم؟ طير أبابيل في مع كل طير 3 حجار، يسقط الحجر على هذا مسوم من طين مسوم في شيء من النار، يسقط على هذا الرجل وعلى هذا الفاجر الذي يريد أن يهدم بيت الله الحرام فيتساقط لحمه. لماذا؟ بطيور. الله عز وجل جعل كيدهم في تضليل. سبحان الله لو تلاحظ دائما الله هلاكه للأمم ترى شيء يسير. يعني سد مأرب بفأرة، النمرود بإيش؟ بعوضة، فرعون في البحر هذا بحجارة من سجيل. يعني مهما بلغت عندك التجبر والعظمة والكبرياء ترى الله عز وجل قادر أن يهلكك بلحظة. مرة لما يجي عندنا غبار تراب تلقى الناس لابسين كمام وتحذيرات أقول سبحان الله، الله خلقنا من تراب وقادر أن يهلكنا بذرات من هذا التراب. الطير في الهواء تهلكنا تقتلنا تصيبنا بالأمراض. لذلك هذه دلالات على قدرة الله وعلى عظمة العظيم سبحانه وتعالى. يمكن شلون احنا نستخدم يعني هذه القصة، قصة أصحاب الفيل، ولما قلت لكم في البداية قضية ان احنا شلون نغرس في النشء مغزى عظيم. ما هي المغازي اللي نغرسها في النشء ومرتبطة ارتباط وثيق في هذا الحدث؟ كثيرة والله يا أبو حسين، منها حفظ الله عز وجل، عظمة الله سبحانه وتعالى، والتوحيد. التوحيد لا بد أن الإنسان يكون منقاد لله عز وجل. أيضا موقف عبد المطلب. نعم. لما أخذ أبرهة الحبشي أخذ إبله
فجاء أغنامه أو أغنامه ومواشيه، فجاء إلى أبرهة. أبرهة لما شاف عبد المطلب وقره، وجهه وقور، فحتى هابه وأكل له شيء من الاحترام والتقدير. هذا سبحان الله بعض الأحيان هذا يخلينا نشير إلى إشارة إن بعض الناس سبحان الله الله عز وجل يكسوه هيبة، يجعل له هيبة، يجعل له يعني زي ما تقول مكانة في نفوس الناس بمجرد ما أن ترى تهابه. فعبد المطلب أول ما شاف أبرهة هابه، فقال له أنت أخذت إبلي وبك تردها لي. أبرهة بمعنى الكلام قال له والله أنا كنت أظن أنك جاي بتدافع عن الكعبة وعن البيت الحرام، أنت جاي تطلب إبلك. قال أنا رب الإبل، الله أكبر، وللبيت رب يحميه. شوف رغم أنهم عبدة الصنم، عبدة الصنم، لكن تبقى الفطرة السوية. يبقى الشيء اللي فطرهم الله عز وجل عليه هو تعظيم البيت الحرام، وأيضا ما زال هناك إيمان بالله عز وجل. وكان الواحد منهم يعبد الصنم والصنمين والثلاثة والأربعة والخمسة والستة والسبعة، لكن إذا جاءته الحاجة وجاء وقت الله يسأل الله سبحانه وتعالى. باقي لنا دقيقة، نص معاك ونص مع الشيخ عبد الله. من المغازي يعني لعله ذكرها الشيخ نايف ولكن نعرج عليها. الذنب في مكة غير الذنب يا الله. الذي خارج مكة. سبحان الله يا إخوان، الله عز وجل يقول في سورة الحج: ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم. اللي يبغى يعصي الله عز وجل، يبغى بس يعصي ويتجرع على أوامر الله عز وجل وهو في مكة في البلد الحرام، هذا يا ويله. طب كيف الذي تجرع وعصى وأفسد؟ نسأل الله العافية والسلام. يحكى أن ابن عباس خرج من مكة وترك مكة وذهب إلى الطائف خشية أن لا يعصي الله عز وجل وهو في مكة، وهو ابن عباس. من المغازي الجميلة أن الفيل العظيم الذي أرادوا أن يهدموا به الكعبة لما وصلوا على مشارف مكة وقف هذا الفيل وبرك هذا الفيل، فأرادوا أن يدفعوه، تقدم، امشي، تحرك، مو راضي. فإذا وجهوا إلى غير مكة مشى، وإذا أعادوا إلى وقف. فنستفيد من هذا أن حتى الدواب، من الذي خلقه؟ الدواب تطيع الله وتدافع عن دين الله وهي دابة، فما بال الإنسان. الله يعطيكم العافية. الله يسعدك. ما هي الآية أو الآيات التي استوقفتك في هذا الجزء؟ الآية التي استوقفتني في هذا الجزء العظيم آية في سورة النبأ، يقول الله عز وجل: إنا أنذرناكم عذابا قريبا، إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. آية لو تأملناها لحسبنا حساب كل نعمة ينعم الله تبارك وتعالى بها علينا. يقول تبارك وتعالى: ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. هذه هي الآيات التي استوقفتهم. يا من تشاهدنا الآن، ما هي الآيات التي استوقفتك في هذا الجزء؟ شاركنا الآن عبر هاشتاج حكاية ومغزى. بهذا أعزائي المشاهدين نصل وإياكم إلى ختام هذا البرنامج الذي نأمل أن نكون بالفعل قد قربنا ووضحنا أكثر عن بعض المقاصد والمغازي التي نريد أن نتدبر بعدها أكثر وأكثر عن القرآن الكريم. نأمل أن يحقق هذا البرنامج الهدف منه، بأن فعلا حينما نقرأ القرآن نعرف عن هذه الآيات وعن هذه القصص وعن هذه الأحداث وعن هذه الآيات التي استوقفتنا في كل جزء. فشارك معنا وعبر عن رأيك كما أشرنا ونشير الآن في هذا الهاشتاج اللي سميناه
حكاية ومغزى. نأمل أن نكون وفقنا في تقديم هذه الصورة، وإن كان من خطأ فمن أنفسنا والشيطان، وإن كان من توفيق فهو من الله وحده، ونسأل الله لكم ولنا التوفيق في المقبل من الأمور. حتى نلقاكم في برامج جديدة، لكم مني ومن فريق البرنامج أجمع كل التحايا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بكتاب مولانا الجليل لاحت لنا قصص الزمان، عبر وآيات حوت نورا أطل على الجنان، هي سلوة للمؤمنين تلك الحكايا